الحاتم وحرام اغفر لنا يا الله والفقراء والضعفاء والمساكين في اليتيم يا الله ببركة صحة الخوش اسمه يا الله قوانا بسر بابا يا وأبواب الصحة وأبواب الصحة وأبواب الصحة وأبواب السلامة في الدين والدنيا والآخرة توفانا مسلم حقنا بالصالحين بالصالحة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وأنت تقبل دعاء اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل يوم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أغنني بفضلك عن سواك وبحلالك وعن حرامك ربنا يا الله أنت صلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي والصادق والسلام فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.